شوفولي هاي شلون حلوة، كلش حلو. يجي هذا ال keyboard مالتها لونه بيجي وهي على مشمشي. شوفوا لي هاي هماتين موديلها حلو ومستور. شوفوا لي هاي تجي double كلوش، هم تلبس قياسات خاصة. شوفوا لي هاي هم تلبس تقريبا 80 90، هذه تلبس قياسات خاصة. هذه يعني تقريبا احتمال حتى 90 100، يعني اذا بوقتها شبرت هي فاكيد يعني صاحبة، يعني هذه لها وحدة صاحبة صدر هيك شيء. شوفوا لي هذا الموديل شلون حلو نازل، هذه تجي صغيرونة. شوفوا لي هذا الموديل هماتين حلو نازل. هذا الموديل هماتين لبس تقريبا قياسات خاصة لأن حجمه كلش كبير، تجي الردن مالته هيك مفتحة، وهذا الموديل مالته. هذا بنات هم تلبس قياسات خاصة. شوفوا تجي.